السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ كنتمنىكم كلكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله راح مشينا لمدينة طنجه هاد العطلة، ومشيت عند بنت اختي لعند خرجنا لواحد البلاصة كيقولوا لها المنار. صراحة عجيبة رائعة، لقينا فيها مانتا ولقينا فيها ازير اكليل الجبل. صراحة منظر جميل، منظر رائع ما شاء الله. شنو نقول لكم، صراحة عجبني بزاف، زوين بزاف. يلا البنات خليكم معايا حتى نهاية الفيديو، كاين ما يتشاف. غادي ان شاء الله غادي تصغوا لنا اختي حريشه بمانتا، حريشات صغيورين بمانتا في مدينة المنار. واحد هي طنجه، ولكن الناحية ديال خارجه على العربية، خارجه على طنجه كيقولوا لها المنار. صراحة زوين، عندهم واحد فيلا ولا دار ولا هكا. يلا خليكم معايا البنات، غادي ان شاء الله غادي نقطعوا مانتا وغادي نوريها لكم. البنات اسمحوا لي، عندي خطأ بالفيديو لاني ما عندي ماشي مشكل. المهم خليكم معايا، غادي نولي نوريكم مانتا ونوريكم باش غادي نقطعها ونوريكم. دابا حنا دخلنا للدار ديال بنت اختي، ودابا غادي نديرو حريشه ان شاء الله وغادي نرجعوا للفيديو. يلا خليكم معايا البنات. البنات هذه هي المانتا، ها حنا كنزولوها من الشجرة ديالها. شوف كي دايرة عجيبة، شجرة غزاله ديال المانتا. انا كنقطع مانتا اختي، هذه اليدين ديال اختي ماشي ديالي. المهم خليكم معنا المشاهدين حتى لنهاية الفيديو، كاين مفاجات زوينين ديال الطبيعة خلابة. شوفي مانتا، شوف كي دايرة رائعة تبارك الله، مانتا غزاله. غادي نديرو ان شاء الله بها حريشه. يلا خليكم معايا، اختي غدير الحرشه. دابا هي كتقطع مانتا، نقاتها وصغبتها ودابا راه كتقطعها. كتقردها مزيان يعني باش ما تبقاش الطروفه ديالها كبار. الا دقتها ما كتصلحش، كتطلق الماء، خصها تقطعها رقيقه. دابا ان شاء الله غادي نجيبو السميده ديالنا وغادي نجيبو الملحة والخميره باش غادي نبداو ان شاء الله. هي كاينه الملحة، كاينه الخميره، كاينه السميده. دابا غادي تحط السميده في الاناء وغادي تخوي عليه الزيت والملحه وتبقى كتسبسو بيديها. دابا كتضيف الزيت باش كتبسبس داك السميده. دابا هي كتضيف السميده على مانتا. صراحة كيطلعوا حريشات واعرين. تخلطها معاها وعندك غتضيف الماء. خلات شوية في الاناء الاخر على حسب، كاين اللي يبغي ديك، كاين اللي كيبغي الحريشات ديال المانتا وكاين اللي كيبغي الحريشات عاديين، ماشي كلشي كيبغي الحرشه د المانتا. داكشي علاش خلات شوية في داك الاناء الاخر. كتضيف دابا شوية، كتضيف باكية الخميره، دابا راه كتضيف الماء باش تعجنها بالماء، كترونها بيديها يعني ماشي غادي تدلكها ولا غير كترونها بالماء وغادي تقرصها. البنات دابا هي كملات، هي غتبقى تكرصهم ان شاء الله، كتكرصهم في المقله مباشرة. دارت شوية السميده وكتكرصهم، كتبرك عليهم بواحد شنو هي، واحد الغلاقه ما عرفتش سميتها. شارينها دائما هما باش كيكرصوا بها دائما. هادو هما الحريشات ديالنا دابا هما كيطيبوا، غادي تقلبهم. هادو هما الحريشات ديالنا صراحة طلعوا واعرين، طلعوا زوينين، ما نقولكمش كيجاو فنين، اللي كيبغي هادشي زوينين بصراحة. هادو هما الحريشات ديالنا. يلا خليتكم في رعاية الله. دابا حنا خرجنا على برا كنصوروا، صراحة منظر رائع، منظر جميل تبارك الله عليكم المشاهدين ديالي، كنشكركم بزاف ولا يخطيكم عليا. الى الفيديو مقبل ان شاء الله، وخليكم حتى لاخر فيديو البنات. يلا bye bye، عواشركم مبروكه، رمضان مبروك، رمضان بالسعادة والهنا والطمئنان. وشكرا للمشاهدين ديالي، الله يجازيكم بخير. الا وصلتوا حتى لهنا المشاهدين، ما تنساوليش البصيمه وال commentaire الزوين ديال بحالكم، وما تنساوش ال share. و bye bye، خليتكم في رعاية الله الى الفيديو المقبل ان شاء الله، وخليكم معايا حتى لنهاية الفيديو. يلا خليتكم في رعاية الله.